Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Très contente de vous retrouver aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Comme vous l'avez constaté sur le titre, اليوم غنهضروا على الثقة بالنفس. Alors النقطة المشتركة ما بين كاع الناس اللي ناجحين في حياتهم هي الثقة بالنفس. الا اليوم انت ما قدرتيش تحقق الحلم ديالك، الا انت ما قدرتيش توصلي للهدف ديالك، c'est que forcément il y a quelque chose en toi qui a besoin d'être ajusté, qui a besoin d'être modifié. دونك اليوم غنهضر على واحد الحاجه من دوك الحوايج اللي خصهم يتموديفياو، وهي الثقه بالنفس. دونك هي واحد الاحساس داخلي داكوغ اللي كيعطينا القوه، كيعطينا الشجاعه باش نقدروا نحققوا الاهداف ديالنا. هي الايمان بالامكانات ديالنا وبالقدرات ديالنا لتحقيق الهدف. الوغ جينيرالمون الثقه في النفس كتربى من الصغر. Mais malheureusement, on ne reçoit pas d'éducation à l'école sur la confiance en soi. وهذه رسالة كنبغي نوجهها للكور éducatif. الله يخليكم اعتنيوا بهذا الجانب ونميو الثقة بالنفس عند الوليدات الصغار، لأنها مهمة بزاف في تحقيق الذات. alors اللي كينقص لينا الثقة بالنفس ديالنا هي une mauvaise expérience. par exemple منها أنا أو شي واحد في لونطوراج ديالي تيخليني نفقد الثقه بالنفس، او الكريتيك ديال شي واحد envers moi دونك يخليني حتى هو نفقد الثقه بالنفس. اليوم غادي نهضر لكم تو سامبلومون على الحوايج اللي في يديا ويمكن ليا نمي بهم الثقه بالنفس. دونك كيلكو استوس بور ديفلوبي لا كونفيانس ان سوا. اول حاجه هي l'image qu'on a sur nous-mêmes et l'autocritique négative. داكوغ؟ دونك ملي كتوقف قدام المرايه بيان سور وتتقول انا خايب، انا حالتي حاله، انا لا علاقه، انا غليظه، انا ضعيف، انا فاشل، انا ما عمرني غندير شي حاجه. دونك هادو افورس كتبقى تعاودهم وتعاودهم وتعاودهم لراسك، كتيقهم وكتولي هذيك هي ليماج اللي عندك انت على راسك. دوكو سا ريفليت باسكو حتى الناس اللي دايرين بيك حتى هما كيولي عندهم ديك ليماج اللي عندك انت على راسك، كتولي عندهم عليك. الوغ دابا الحويجات اللي ما عاجبينكش في راسك كتاخذ ورقه وستيلو. الا انت غليظه ما عاجبكش اللاطاي ديالك، غنكتبها وغنخدم عليها وغنشوف شنو الحويجات، شنو هما الحويجات اللي يمكن لينا نغيروا باش نكونوا لا ميور بيرسون، باش نكونوا لا ميور فيرسيون دو نو ميم. داكوغ؟ دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه هي لا بوتيت فوا اللي كنسمعوا ملي كتكون غتحط واحد الهدف وكتبقى تسمع لا غير مسح هادشي راك ما غاديش تقدر، لا وشتي فلان راه دارها وما نجحش، وشفتي الاخر راه ما طفروش وانت راه عمرك ما غتطفرو. دونك ديك لا بتيت فوا elle n'a pas raison, elle est souvent négative. دونك هادي تخصنا نربيو ديك لا بتيت فوا. اشاك فوا تسمع من عندها شي حاجه نيجاتيف تقول لا وترجعها بوزيتيف حتى تولي كتعطيك غير البوزيتيف. هي الهدف ديالها هي انها سي دو فريمون دو تو بروتيجي و تو غاردي في لا زون دو كونفور وتخليك مع تو سكي فاميلي، يعني تبعدك على بزاف على اي ريسك غادي طيح فيه. هي بور ايفيتي كاع صداع الراس كتقول لك ما ديرش انت اي اوبجيكتيف، هني راسك من هذه القضيه وبلاش عليك انت مرتاح مع راسك هكذا. دونك هذيك لا بتيت فوا سانسيرمون خصنا نهذبوها، خصنا نربيوها باش تولي تقول تو سكي بوزيتيف. دونك النيجاتيف خصها تحيدو. الوغ لا نيجاتيفيتي خصها تحيدو. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه اللي خصنا نديرو في راسنا هو ان ليشيك نيكزيست با. ما كايناش شي حاجه سميتها ليشيك. ليشيك حاله وحده ديال ليشيك هو كون اون ناريت ديسيي. ملي كنحبس وما كنبقاش باغي نعاود نجرب واحد الحاجه، نتما فين تنقول على انني راني في ليشيك، راجي ايشوي. هذيك هي النقطه. اما طونكو انا جيسي جو غيسي راه ماشي هذيك ما سميتوش ليشيك. الوغ نقدر نبقى نحاول حتى ننجح. داكوغ؟ دونك ليشيك نيكزيست با. ملي غنقتنع بها غتكون عندي الثقه اكثر باش نقدر نحاول مره اخرى ومره اخرى ومره اخرى حتى نحقق الهدف ديالي. خاصنا نديرو في راسنا بيان سور لا بيرسون كي نو ريسك ريان نو غاني ريان. الا انت ما ريسكيتيش وإلا انت ما طحتيش وانت ما عمرك ما غتعلم شي حاجه وما عمرك ما غتعرف شي حاجه. دونك هادو هما الحويجات اللي كينميو الثقه بالنفس ديالنا. وإلا كانت عندك الثقه في راسك كون
متاكد انك غادي تقدر تحقق كاع الاهداف ديالك. بيان سور باش نديرو هذا الشيء ماشي غير دقه وحده غادي نجي وغنحقق هذا الشيء، ولا غادي نجي ونولي انا تايق في راسي غنغمض عيني ونحل ونولي تايق في راسي. با دو تو، سي با ا با. دوك غنزل ان بروغرام شنو هما الحويجات اللي فيا اللي ما تيعجبونيش، شنو هما لي ميساج اللي كيجيوني من عند راسي اللي هما نيجاتيف، شنو هما شنو يمكن لي انا ندير باش نحسن من راسي ونولي احسن فيرسيون ديال راسي. دونك منين غننزل هذا الشيء وكنولي كنشوفو كنبدا نعرف شنو انا بغيت نموديفي وشنو انا بغيت نصلح فيا باش نحقق الهدف ديالي وباش نوصل للحلم ديالي. الوغ نصيحه من عندي، دير الاهداف ديالك، كتب الاهداف ديالك، برومي راسك او لو واعد راسك انك غادي تحققهم، اي توب تو باس على لاكسيون. غادي تحقق الحلم ديالك، بغي راسك، ثيق في راسك، لان هي الوسيله الوحيده اللي غتخليك تحقق الاهداف ديالك. ثيق وكون متاكد انك انت الوحيد او انت الوحيده اللي مسؤوله على الحياه ديالك. دونك انت الوحيده اللي غتكوني لوتور ديال حياتك. الوغ فوالا، كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى تكون عجباتكم، كنتمنى يكون عجبكم المحتوى. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد، بارطاجيو مع اصحابكم باش نستافدوا كاملين بوركو با. دونك فوالا، ميرسي بوكو حيت تابعتوني حتى الاخر. هذه البدايه، مازال باي، ميرسي.